اليوم حسوي معاكم خبز गले में हार डालूंगी, 52 गज का दमड़ पैर मटक चलूंगी, 52 गज का दमड़ पैर मटक चलूंगी. 3 ملاعق زيت زيتون والموية بالتدريج، واعجن لين اضبط عجينة هذا شكلها. اكورها لكور متساوية وخليها ترتاح 20 دقيقة. حاليا افرد العجينة تقريبا نص سنتي وخليها ترتاح 10 دقائق. في مقلة انزل شوية زيت وانزل العجينة لين تبدأ تطلع فقاعات واقلبها على الوجه الثاني. حاليا انتفخ الخبز معي وهذا شكله، يا سلام وبالعافية.